الممثلة السورية سلمى سليمان بعد نشرها بفيديو مدة لا تتجاوز 24 ساعة يظهر لها فيديو آخر، تفرجوا عليه. مرحبا، هذا الفيديو للناس اللي عم تصطاد بالماء العكر. أكثر الناس اللي عم تطمن عني هالأم سنة أصدقائي. أنا بعمري ما كنت طائفية، بعمري ما تعاملت مع حدا بشكل طائفي. أساسا في عندي كثير رفقات ما بعرف من أي طائفة هن. والله العظيم أنا إنسانة بتآمن بالله وبمحمد. وقت اللي شفت المجازر، وقت اللي راحت نص عائلتي والدنيا كلها عم تنبات، عمل لي راسي. أنا إذا قصدت الناس المكفرة، قصدت الناس المتطرفة، قصدت الناس الإرهابية اللي ما بتخاف الله، اللي ما بتعرف شو يعني محمد عليه الصلاة والسلام. هذا اللي قصدته. أنا ما بدي نوصل لهالشي اللي وصلنا له بكل سوريا. بكفي دم، بكفي بكفي بكفي. طبعا الفيديو هذا نشرته هي اصطحابا لفيديو آخر انتشر قبل 24 ساعة. طبعا الفيديو السابق كان هي بحالة غضب وتقوم بسب المسلمين والسنة خاصة، وتقوم بسب الذات الإلهية وسب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وسب الممثلين الذين معها من الطائفات الأخرى. وقالت بالمقطع أنها علوية بنت علوي وتفتخر، وهي تسب ما ذكرنا سابقا. وبعد 24 ساعة من الانتقادات التي حصلت على مواقع التواصل الاجتماعي باتجاهها، قامت بالندم، الندم الشديد جدا، وتسجيل مقطع فيديو اللي شفتوه بأول المنشور. يعني قلنا لك راح تتندمين وهاي تندمتي.